شلون تذهبين طيب؟ شيل الباص. هلا اذا رحت شيل البارودي يا ابي، اذا رحت شيل البارودي بالوردات وعم بعمل لهم هيك للجيش بضربوني؟ نعم. جرب. كيف عليك؟ لك عم بعمل لهم بالوردات هيك امورنا بخير. ايه هلا هو لك القضية. بتركوني؟ هون. لك الهون. هذا فجر، عرفت هذا الباص انا هو؟ هذا الاكل هون جنب المبنى الجداد. ايه امورنا بخير جنب المباني هدول الجداد. بس شلون دخلوا لهون؟ شحطوا شحط. عنا شباب وحوش لعيونك. عنا لك صواريخ. عنا شباب فجر انتبه. صواريخ. ايه يلا عمي بس الانتروم شو قدامنا نحن لا. لا مين.